علينا وتربحونا. هذا الأوكراني اللي يقول هاك كان بالفعل صحيح كما قال صحيح. وكي جيت لقيتهم كانوا معايا في شنو، لقيتهم مسؤولين، كانوا معايا في شنو لقيتهم هنا مسؤولين. هاي كش ما كان معاك اخرين من مسعد منا في من دوك من l'Indochine، كش ما كان معاك من مسعد؟ كان معايا سعيد العايب الله يرحمه. سعيد العايب من فتاشة. هاي سعيد العايب. هاي سعيد العايب، سعيد فتاشة. كان معنا سعيد الله يرحمه. الله يرحمه. سعيد كان معنا. كان معايا سعيد، كان معايا أنا وفكرتني ولادي. واش؟ ولادي، أنت كاينين ولادو؟ كاينين. هات الدهن أنا معايا كنا وقت كاع راح. يا كان وقت كاع راح. ندور كان يعطوني معلومات راه على حساب الحبس ذاك راه تعطينا فرنسا ما لقى راح. الوثائق كاع راح. الوثائق راح كاع والو ما ناس حاجة وثائق انا فرنسا طول. هو راه عند سعيد العايب كان معاي. الوثائق نتاعو تجيب لي حق. مانيش عارف ولادو ما نعرفهمش. البشير يعرف. نعرفهم. نعرفهم زين كاع. نعرفهم ديفيهم كاع.